شعارات الأندية مش مجرد رسم على التيشيرت ولا ديزاين شكله حلو، ده اختصار لتاريخ كامل، هوية النادي ورمز الكيان الجمهور بيحبه وبينتمي ليه. والسعودية من أكتر البلاد اللي فيها تطور مستمر عامة يعني، وبالذات في الكورة وخصوصا في آخر كام سنة، ودايما التطور ده بيجي معاه تطور لشعارات الأندية. ففي فيديو النهارده هنتكلم عن مراحل تطور شعارات الأندية السعودية، هنتكلم عن أهم أندية السعودية وعن بداية اللوجوهات بتاعتهم ازاي كانت في الأول وشكلها دلوقتي بقى عامل ازاي. أنا هقول رأيي في كل شعار وهقول رأيي في ايه الأحسن القديم ولا الجديد، وعايزكم انتوا كمان تقولوا رأيكم في الكومنتات، وطبعا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس وتابعنا على كل المنصات. ويلا بينا نبدأ. طيب الفيديو ده هيكون بداية لسلسلة هنتكلم فيها عن شعارات الأندية عموما في كل بلد، يعني بدأنا بالسعودية وبعد كده هنكمل في باقي البلاد العربية. وفي كل فيديو هيكون فيه مسابقة، هنجيب لوجو قديم ولوجو جديد ونشوف مين هيعرف يطلع الفرق بينهم، واللي هيجاوب صح الكومنت بتاعه هيظهر في الفيديو اللي بعده في السلسلة. ودلوقتي احنا قدامنا لوجوهين لنادي الاتفاق، ده بجد والله مش بهزر. نادي الاتفاق اعلن ان هو غير اللوجو بتاعه من كده لكده. عايز بقى الناس اللي متابعه الدوري السعودي بجد واللي بتحب اللوجوهات تقول لي في الكومنتات فين اللوجو القديم وفين الجديد. انا والله مش عارف هم استفادوا ايه من التغيير ده. انا واحد مهتم بالشعارات بس مش هاخد بالي ابدا من الفرق ده، تقريبا كان ليهم فلوس عند الديزاينر وبيحللوها. ما علينا، نبدا بقى نخش على شعارات الانديه المهمه ونتكلم عن مراحل تطور شعار نادي النصر السعودي، نادي من التوب 4 في الدوري السعودي، واللي اتاسس سنه 1955 وده كان اول شعار ليه. الموضوع كان بسيط، تاريخ التاسيس طبعا بالهجري، وكلمه نصر اللي هو اسم النادي، وحرف الفي اول حرف في اسم النادي بالانجليزي. مفيش اسهل من كده ولا ابسط من كده، وده كان بسبب الامكانيات الضعيفه وقتها. لكن في 1971 الشعار اتغير لخريطه شبه الجزيره العربيه، وبرضه حافظوا على كلمه النصر المكتوبه في اللوجو. بعدها عملوا فريم على الدايره كتبوا فيه نادي النصر وتاريخ التاسيس، وبعدها خلوا الدايره درع بدل الدايره، حطوا نفس فكره الخريطه بس جوه درع وكتبوا النصر بالانجليزي بقى، فخلاص اتطوروا. والشعار ده ما طولش كتير، قعد من 2009 ل 2011، ومن 2011 ل 2020 الشعار اللي انا عرفت النصر بيه، الشعار اللي كان موجود في نسخ مختلفه من بيس، واللي كان برضو عباره عن دايره جواها خريطه شبه الجزيره العربيه، براها فريم ازرق مكتوب فيه النصر بالانجليزي. لكن الجديد بقى كان التاج الملكي، واللي استمر بعد كده في التحديث الجديد في 2020 مع تبسيط اللوجو لمجرد دايره فوقها تاج عشان يبقى شبه اللوجو ريال مدريد جدا. ورغم ان انا متعلق شويه بالشعار اللي هو قبل 2020 بس الصراحه لا، الشكل الجديد احسن بكتير. وهنروح لتاني نادي ومعانا لوجوهين بس لنادي الخليج، رغم ان هم لوجوهين بس هم بجد بيوروك مدى عبقريه البساطه. في لوجو النادي القديم بنشوف خريطه الخليج العربي ومكتوب الخليج وفوقيه مركب وكميه تفاصيل كتير قوي بقى في الدايره اللي عامله فريم على اللوجو، يعني في ربع الدايره اللي فوق متلون ابيض وفي مثلثات على الجنب ومكتوب المملكه العربيه السعوديه، وتحت نادي الخليج برضه في الربع الابيض بس ايه بقى مفيش مثلثات تحت، والربعين اللي في الجناب بلونين مش بلون واحد، اصفر واخضر. ايه كل التفاصيل دي؟ لوجو فيه تفاصيل كتير ومش حلوه وملهاش لازمه وازعاج مش مبرر، عكس اللوجو الجديد تماما واللي بجد بسيط جدا ومميز بشكل مش طبيعي. اللوجو ده انت لو شفت وسط مليار لوجو تعرف تطلعه، لان ببساطه مفيش ولا لوجو شبهه، مش شبه اي لوجو في العالم، فريد ومميز. حتى الصقر اللي موجود في اللوجو مرسوم بشكل متبسط، وشكل اللوجو نفسه ولا دايره ولا درع ولا اي حاجه من اللي احنا متعودين عليها. شكل يمكن مش موجود غير في نادي كولومبي تقريبا او حاجه زي كده، معرفش، مش فاكر اسم النادي عشان ابحث عنه واجيب صورته. وبرده في تفاصيل كده بس بسيطه يعني، فما تضايقكش، زي كده الخطوط الموجوده تحت ومكتوب نادي الخليج بالعربي والانجليزي وتاريخ التاسيس بس كده، من غير بقى ما نكتب المملكه العربيه السعوديه ونحط مركب ونحط خريطه الخليج. ايه القصه دي كلها؟ وتالت نادي معانا هو نادي لسه فايز بدوري ابطال اسيا، وكنا اتكلمنا عن فوزه بدوري ابطال اسيا في فيديو هتلاقيه في اللاين اللي فوق، هو طبعا نادي الاهلي السعودي. الاهلي السعودي اول لوجو ليه كان شبه شويه لوجو المنتخب، وبالمناسبه هنتكلم عن شعار منتخب السعوديه في اخر الفيديو. النخله والسيفين اللي هم رمز المملكه العربيه السعوديه موجودين في درع، بعدها شكل الدرع اتغير، بس الدرع اللي كان في اللوجو الاول بقى جوه درع تاني. هو في فرق بسيط بس يعتبر هو يعني، وبرده فضل محافظ على فكره ان الاسم مكتوب في النص او يعني مايل لفوق شويه بس بيقطع النخله، واستمرت نفس الفكره في ثالث تحديث للوجو. المرحله الرابعه بقى بدا اللوجو يتغير، الدرع اللي كان في المرحله الثانيه خرج بره الفريم اللي كان فيه وبقى اخضر بالكامل، والسيفين والنخله بقوا في فريم لوحدهم وتحتهم كوره، والكوره دي بقى فيها كاس. يعني الاول كان موجود الكوره بس ما كانش فيها اي تفاصيل، في التحديث الجديد بقى فيها كاس. ده بيوضح اكتر في اللوجو اللي بعده واللي اتشال منه كلمه النادي الاهلي عشان نوصل لاخر تحديث. ومش محتاج اقول لك ان ده طبعا احسن شكل
شعار النادي الاهلي السعودي. ممكن لو انت بتشجع الاهلي يبقى ليك راي تاني بسبب الذكريات او كده، لو شايف ان في لوجو غير اللوجو ده هو احسن لوجو بالنسبه لك قول لي في الكومنتات. واخر حاجه حابب اقولها عن لوجو النادي الاهلي عموما ان هو تقريبا اكتر نادي بيعبر عن السعوديه، لان مفيش ولا نادي في السعوديه او ولا نادي كبير يعني الالوان بتاعته خضراء رغم ان ده لون العلم السعودي. وبرده زي ما قلت هو في رمز السيفين والنخله اللي هم شعار المملكه العربيه السعوديه نفسها، فهو اكتر نادي بيعبر عن الهويه السعوديه. ودلوقتي نروح لنادي هو المفروض جماهيري وعشان كده هو موجود معانا في الفيديو ده، بس بجد انا عمري في حياتي ما شفت اي حد من جمهور الشباب. هو انا مش عايش في السعوديه يعني فطبيعي مش هشوف حد من جمهور الشباب، بس انا بقالي بتاع 5 سنين بعمل فيديوهات كوره عمر ما حد من جمهور الشباب عمل لي كومنت، فاثبتوا لي ان انتوا حقيقيين. يعني انا ملحد بجمهور الشباب الصراحه لا اصدق بوجود جمهور الشباب، فلو فعلا في حد بيشجع الشباب وبيتفرج على الفيديو ده يكتب لي في الكومنتات، يعني الموضوع ده غريب جدا بالنسبه لي. انا بسمع دايما ان في جماهير بس ما بشوفهمش. المهم شعار نادي الشباب زمان كان يعني بسيط جدا، بس مش بسيط يعني ما فيهوش الوان بس في تفاصيل. بنشوف السنابل اللي انا ما بحبهاش في اي لوجو دي موجوده على الجنب، وجوه درع و3 دوائر متقاطعين وموجود في كل دايره فيهم كلمه اجتماعي رياضي ثقافي وصف النادي يعني نادي الشباب السعودي. الشعار اتطور شويه وبقى في تفاصيل اقل، الدرع اللي كان جوه الدوائر اتشال وبقت الدوائر مع السنابل وخلاص، يعني شالوا كلمه المملكه العربيه السعوديه برضو لغايه لما وصلنا لحاجه مميزه، حاجه كده زي نادي الخليج مثلا مش موجوده في اي شعار في العالم، هو شعار مميز لنادي الشباب السعودي. طبعا ده رغم ان هو مش واضح المقصود بيه مخالب الليث مخالب الاسد. الشعار اتطور بعد كده اتحط في درع وبعد كده اتحط في درع معمول له فريم برتقاني اللي هو اللون المميز لنادي الشباب، وبعد كده اتحول من درع لدايره. ونروح لرابع نادي معانا هو النادي المفضل بالنسبه لي الصراحه، نادي الاتحاد. نادي الاتحاد بيعتبر من اقدم الانديه العربيه، تاسس 1927 ومن تاسيسه وهو مميز باللون الاصفر والاسود. فبنشوف اول لوجو ليه شعار درع اصفر مخطط اسود ومكتوب نادي الاتحاد وجده اللي هي اسم المدينه اللي النادي منها وتاريخ التاسيس، وبعدها طوروا الدرع شويه وخلوا اسم نادي بالانجليزي وبرده مع الحفاظ على اسم المدينه اللي هي جده بالانجليزي. بعد كده حطوا نفس الدرع ده بالظبط جوه رقم 1، والمقصود برقم 1 ان ده اول نادي في السعوديه. وفي 2008 اتطور الشعار وبقى درع جواه النمر الرمز التاريخي لنادي الاتحاد، واتشال اسم المدينه وكتب بس اتحاد بالانجليزي، بس من تحت اتحط اللوجو القديم اللي هو كان رقم 1 عشان نوصل للشكل الاخير والتحديث الاخير للوجو اتحاد جده، واللي برضه عباره عن رقم 1 بس شكل الدرع اللي جوه رقم 1 اتغير، بقى درع ابسط وبقى جواه كلمه نادي الاتحاد و3 خطوط سودا ومن فوق جده بالعربي والانجليزي، وتحت الدرع بنشوف تاريخين تاسيس النادي بالهجري والميلادي عربي وانجليزي وكلمه اتحاد كلوب بالانجليزي. من وجهه نظري ده اول لوجو اقول لك ان لا ده مش احسن لوجو للنادي، احسن لوجو للنادي من وجهه نظري كان اللوجو بتاع 2008 لوجو النمر. فقول لي انت رايك ايه هو احسن لوجو او اكتر لوجو حبيته لنادي الاتحاد. ودلوقتي هنروح لاخر نادي معانا بس مش اخر لوجو هنتكلم عنه، هنروح لنادي الهلال عشان بعدها هنروح للمنتخب، بس خلينا الاول مع نادي الهلال. الهلال السعودي اكثر الانديه السعوديه نجاحا. اول شعار ليه كان غريب جدا بالنسبه لي، شعار بجد ينفع لاي حاجه في الدنيا الا نادي كوره، مكتوب من فوق نادي الهلال الرياضي والسفين والنخله، كل ده من فوق بس فاهم، وبعد كده بنشوف خط ابيض عريض مش فاهم ليه بكم العرض ده، وتحت هلال وكوره، وبعد كده محطوط خط قاسم اللوجو تلتين يعني تلتين وتلت، ومكتوب تأسس عام 1957 او مكتوب بالهجري، والله ما شايف يعني هو الخط صغير جدا فاهم، كل ده جوه درع يعني فاهم مش ممكن بجد. بس بعدها في 1980 اللوجو اتطور وبقى عباره عن دايره جوه دايره جوه دايره جواها درع، الدرع فيه نجمه وكوره ومكتوب الهلال، بعدها بنلاقي دايره بيضاء وبعدها بنلاقي فريم ازرق للدايره البيضاء مكتوب فيه نادي الهلال الرياضي، وبعد كده تاريخ التاسيس والمملكه العربيه السعوديه، وبعد كده فريم ابيض تاني. انا تعبت وانا بحكي كل التفاصيل اللي في اللوجو برضه، بس الحمد لله في سنه 2000 استوعبوا ان كم التفاصيل ده مش حلو فقللوا التفاصيل شويه، شالوا الدرع وخلوا الهلال ونخله بقى المره دي مش كوره، وبره فريم ابيض مكتوب فيه نادي الهلال السعودي، وشالوا كلمه المملكه العربيه السعوديه وحطوا تاريخ التاسيس بالميلادي والهجري. وفي 2009 وصلنا للشعار اللي تقريبا كل اللي بيتفرجوا على الفيديو اتعودوا عليه خصوصا لو هما من سني، وهو درع ازرق جوه هلال وكوره مكتوب الهلال بالانجليزي وتاريخ التاسيس بس. وفي 2022 وصلنا للوجو اللي بجد شكله رهيب يعني فاهم، هو درع جوه حرف الاتش اللي هو الهلال. اللوجو رغم ان هو جميل وبسيط ولذيذ بس زي ما قلت انا بحب اللوجو القديم اكتر، ده اولا. ثانيا بكره اللوجو ده لان انا لما بمنتج بجد بعاني معاه، لان هو ما تعرفش تخليه بي ان جي اصلا يعني فاهم، هو مش جوه حاجه فاهم، هو حاجه كده زي لوجو اليوفي مثلا، بس الصراحه هو جامد يعني. ورغم ان انا قلت في لوجو نادي الخليج ان البساطه احسن بكتير، ورغم ان انا من اول حلقه قاعد بتكلم عن البساطه، بس ساعات التبسيط بيبقى مخل فاهم، بيبقى زياده عن حده،
اللوجو ده مش بيدل على اي هويه، فاهم؟ هو حرف اتش في درع بس، عكس اللوجو القديم واللي فيه الهلال اللي بيعبر عن اسم النادي وفيه كوره. فكنت اتمنى ان اللوجو ده كان يبقى فيه اي حاجه لها علاقه بالهلال مع البساطه اللي هو فيها، كان هيبقى بجد بيرفكت. بس هو كده كويس برضو، مش اوحش حاجه. قول لي انت رايك في الكومنتات، بتحب اللوجو ده اكتر ولا اللوجو القديم؟ وده كان اخر نادي معانا. دلوقتي هنتكلم عن مراحل تطور شعارات المنتخب السعودي نفسه. البدايه في 1951 وحاجه شبه كده لوجو نادي الهلال، فاهم؟ مربع جوه مستطيل جوه نخله وسيفين، وجواهم مربع في واحد بيلعب كوره، ومكتوب على جنب الاتحاد العربي السعودي لكره القدم، وتحت مستطيل مكتوب فيه الاتحاد العربي السعودي لكره القدم بس بالانجليزي. ده بقى مش زي لوجو الهلال. يعني انا لوجو الهلال قلت ان هو ينفع لوجو لاي حاجه الا نادي كوره، ده بقى ما ينفعش لوجو اصلا لاي حاجه. بس في 1974 اللوجو اتطور جدا، وبقى ببساطه انت الشعار بتاعك كمملكه سيفين ونخله بس، مش محتاج انك تشرح لي ان ده المنتخب. خلاص حط اللوجو والنخله في دايره، وكده كده احنا عارفين احنا فين. اللوجو ده محطوط على التيشيرت، فاكيد احنا المنتخب خلاص. ورغم ان اللوجو ده كان جامد جدا، بس بعد 4 سنين بالظبط اتغير وكتب الاتحاد العربي السعودي لكره القدم. معرفش ليه، بس يعني تقريبا كان لازم يكتبوا عليه اي تفاصيل. وبعدها الدايره اتغيرت، بدل ما كانت خضرة بقت بيضة، وبعدها شكل النخله نفسها اتغير، رجع للشكل القديم. وفي 2012 وصلنا لاكتر شكل يعني مريح للعين في كل الاشكال اللي احنا شفناها دي، وهي دايره خضرة فيها نخله وسيفين، ومن فوق مكتوب المنتخب السعودي لكره القدم بس بشكل كويس، وتحت برضو سعودي ناشونال فوتبول تيم. وبعدها ب5 سنين فتحوا اللون الاخضر شويه، بس ده اللي حصل في اللوجو حرفيا. وفي 2017 وصلنا للشكل الحالي للمنتخب السعودي، واللي عباره عن راس صقر معموله بشكل دائري جواها كوره ومن بره نخله. اسطوري بجد، لوجو اسطوري. ده بجد الكمال اللي انا كان نفسي نادي الهلال يوصل له. نادي الهلال بسط اللوجو بس ما حافظش على اي حاجه من هويته، عباره عن لوجو ابيض موجود في درع متقسم على شكل حرف اتش. في ابداع بس ما فيش اي حاجه بتعبر عن الهويه. لكن هنا بقى ابداع وتعبير عن الهويه. النخله فضلت موجوده، الصقر اللي بيعبر عن السعوديه لسه موجود، او هو ما كانش موجود قبل كده يعني بس بقى موجود، والكره اللي بتعبر عن المنتخب. كل ده من غير ما يعمل لك تفاصيل تضايقك، كل ده بشكل مريح جدا للعين، واصلا ما تاخدش بالك منه غير لما تركز فيه، ودي عبقريته. فده اكتر لوجو عجبني في الحلقه كلها اصلا النهارده. ورغم ان مش الطبيعي ان انا اتكلم عن لوجو المنتخب، بس لا، انا قررت ان انا اتكلم عن لوجو المنتخب عشان اللوجو ده مخصوص. ويعني بس ده كان فيديو النهارده، اتمنى يكون الفيديو عجبك. لو انت مش من السعوديه قول لي عايز الفيديو الجاي يبقى عن بلد ايه. لو انت بتحب اللوجوهات اعمل سبسكرايب للقناه عشان دي هتبقى سلسله كامله. ده غير ان احنا بنتكلم في اي حاجه لها علاقه بالكوره، فلازم تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتتابعنا على كل المنصات. اشوفكم في فيديو جديد، سلام.